سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد واخر نهار في العطله. حنا خرجنا للغابه حنا والوليدات، شويه نبدلوا الجو، ما خرجتهمش كاع هاد العطله كامله. المهم اليوم نبدلوا شويه الجو، الشميشه كاينه، الغابه غزاله عامره، شو على جو كي داير، السما زرقاء وصافيه زوينه. الدراري كيلعبوا الدراري، كاين ولدي، كاينه بنت بنتي، كاينين جيت انا وبنت لوسي ووليداتها خارجين نتساراو شويه. خرجنا الدراري، ما خرجناش من الصباح حتى العشيه، دابا عاد خرجنا شويه، خرجنا نديروا الكوطي في الغابه. شوف الدراري كيلعبوا، والله الا الجو زويون ومشمش، الطبيعه فنه وحق الله فنه. راهما الدراري كيلعبوا كره، الدراري كبار كيلعبوا كره، التيرانات القرب اللي دايرين في المنتزه. المهم زوينه. نتوما نخليكم مع الربيع خضوره. سيفتين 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 امينه، لعب كره انت واختك ليها، لعبوا كره، سير لعبه سيفتين كره. فين البيكاله ديالك؟ خليتيها لهي. شوف الشميشه زوينه، الدراري كيلعبوا كره، شويه غير يبدلوا الجو. والله هاد الغابه راه حدانا المنتزه، الحدانا ديال تماره، راه كاع اللي ساكن في تماره راه كيعرفوا. المهم زوين والله، شي زوين والله. شتي هدى؟ هانت الطبيعه زوينه، شوف الشجر، الدراري كيلعبوا كره. والله ما كتسخاو تمشيو منا، والله الشميشه والجو زوين، اصلا ما كاينش البرد. البارح كانت الشتا، قلنا كاع ما نخرجوا، والله الا حتى الاخير لحظه عاد كنت نمشيو. شو الدراري كيلعبوا كره، التيرانات القرب كيديروهم عندنا حنا هنا في الغابه، كيبقاو يلعبوا الدراري. زوين الجو مع الشمس وداك الشيء، ناس كبار صغار وليداتهم، هما الدراري كيلعبوا كره هنايا عاوتاني صغيورين. المهم الجو زوين، هاهو اتساع اللي بغى يخرج وليداتو. المهم اللي ما شي بلاصه بعدا حنا قريبه حدانا، وقدر الواحد ما يتمكنش الوقت ما تسعفوش يمشي شي بلاصه بعيده. المهم هاد الغابه حدايا، انا راه ساكنه حدايا في الزنقه، في قريبه ليا، كنمشيها على رجليا، ما كاينش بزاف المسافه. المهم زوينه، كتبدلي فيها الجو، كيطرينيو فيها الصباح. راه كاينه في المسيره جوج، تماره المسيره جوج، معروفه الغابه اللي فيها، هي اللي كيتمشاو فيها الناس، كيديروا فيها لونطريمون، لا في رمضان لا دابا في الصباح. المهم زوينه. المهم انا نخليكم معايا، ما تمشيو فين، انا غنبارطاجي معكم اي حاجه درناها في هذا النهار، هذه العشيه. المهم خليكم معايا، هو الفيديو خليكم معايا. دير فاش يمكن دعاء، ما تمشيوش ما تبعدوش، دعاء ما تبعدوش. الدراري ملي كيجيو كاع ما كيبغيو يجلسوا، يلقاو مع من يلعبوا كاع ما كيجلسوا، والله ما كيجلسوا. شوف الشميشه، السما زرقاء، غزال الجو. والله فين جالسين الناس، اللي بنت لوسي وبنتي ووليداتها وبنت بنتي، راهما جالسين بلاصه شاعله خضوره، شحال زوينه الربيع. المهم انا مبغيتش نبين لهم وجههم، المهم راك عارفين. المهم انا شديت لكم الطبيعه زوينه، ونشارك معكم الجليسه كامله اللي خرجنا اليوم هاد العشيه، غنكملها معكم حتى نكون غادا ان شاء الله. ما تمشيو فين، كملوا معايا الفيديو. نشارك معكم شنو جبنا الكاسكروط. جبنا الزيتون قطاع، جبنا المرتديله، فرماج، الزيتون الاخر، شرمل، البيض. المهم كل واحد
ياكل شنو بغا في الوليدات. هذا كوفيتير، زبده، الزيت اللي بغا، صافي. جبنا قهيوه واتاي كومير. الكيكه جابتها بنت لوسي اللي قلت لكم، والقهيوه حتى هي جابتها بنت لوسي، والبيض. المهم حنا جينا غير نجمعوا شويه ونضحكوا، والدراري فوجوا وانتم معايا. ايا بغيتي بيضه؟ قولي ميمه، بغيتي بيضه؟ ايا انا نقي لبنتي بيضه. سيدي انت شنو بغيتي؟ بيضه؟ الشعر ما كيبانش. كيكه ولا ساندويتش؟ انتي امينه؟ ساندويتش. ياك صوري قدامك. بغيتي بيضه؟ نعطيك بيضه. يلا تحيه لكوثر. احلى كوثر. كوثر واحلى كوثر. حداقه زوين. خاصة على الراجل. احلى نيسكافي. هما كيشربوا اتاي حلو، انا ما كنبغيش، كنشرب قهوه مسوسه. شكون اللي بغى كيكه؟ انا هاك ياك اي حاجه شافوها تيبغيوها. ضروري ضروري بحال هادشي. انا انت ايا محيحه بغات كيكه. ها هي ميمه. بنات ها هي بقينا حتى خوينا الغابه. صافي خوات ما بقى فيها حتى قليل الناس اللي خارجين. بقات غير ايه خوات. انا كنوريها لكم خاويه خوات. دابا صافي ولا اصلا شويه الريح تحرك. حنا نمشيو، انا معاكم. شو هاد البلاصه عامره. حنا كنا لداخل، ما كنبغيوش البلاصه باش يلعبوا لك الدراري مرتاحين، ما يبقاوش الدراري تقلبوا عليهم وداك الشيء. هنا بلاصه عامره شي شويه. هنا يلاه الدخله ديال الغابه، هنايا الدخله ديال الباب الفوقاني. اللي كيعرف هنا الغابه راه من حدا قاعه الرياض وحمام الرياض، هذا هو الباب الدخلاني. ولتحت عاوتاني كاين الباب. شو هنا شويه باقا عامره حيت جات مع الطريق هنا قريبه الباب ديال الخروج. شو اللور فين كنا حنايا، فين كنا حنا خوات. دابا شتوها شو خوات. دابا مابقاوش الناس بزاف قلالو، غير هاد البلاصه، هاد البلاصه اللي حدا الباب قلت لكم اللي قريبه للطريق، هي اللي باقا شي شويه عامره، فيها اللي كيبيعوا الحلوى واللي كيلعبوا الالعاب الدراري. صافي دابا هي الشمس بدات كتغرب. ها هما الناس اللي معايا مشاو لهيها. والله الا كلشي اللي جبناه تكال مع الدراري، والله العظيم حتى شي حاجه ما بقات، ومازال كيقول لك فينا الجوع. تبارك الله سبحان الله، الطبيعه كتوكل. شي زوينه والله، ما سخينا نمشيو منها. والله واحد الغابه حدانا وما كنفكروش ديما نجيو ليها. والله ما كنجي لها بزاف، قليل في كنجي لها. الا لقيت الوناسه مع شي حد اللي غيجي، الدراري توانسوا ويلعبوا ويبدلوا شويه الجو. مع ذلك ملي كنجي كنلقى كامل الحومه وداكشي حدانا، كلهم الناس اللي كاينين ساكنين حدايا تقريبا كنلقاو في الغابه حيت قريبه لينا. انا بحال بالنسبه لي انا غير الشانطي ديالي فين ساكنه، انا فين ساكنه كاينه في الراس ديال الشانطي. بنات صافي حنا سالينا النهير ديالنا، حنا كملنا، حنا خارجين، حنا مع الباب خارجين للغابه.
صافي بسلامة عليكم. الفيديو اخر ان شاء الله. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. المهم بدلنا شويه من روتين ديال الطبخ وديال هذاك الشيء، بدلنا شويه اليوم خرجنا حنا قلنا نشاركوها معاكم. المهم بسلامة عليكم. فيديو اخر ان شاء الله.